عندي لكم طلب. نعم تفضل. طلب. ما أرجوه منك هو ألا تدع قناتك تقنطرة بتمرير بعض الكلمات نادرة، مثل الأخ المغربي، المذيع المغربي الأخ إقبال يسب الملك محمد السادس. هذا هو أرجو أن لا يكون. أطلب منك. لماذا أخي محمد لا يكون على قناتك أخي محمد؟ نعم. لماذا تدافع عن محمد السادس؟ لأنه من أهل البيت. لا إن شاء الله يصحح لك سماحة الشيخ هذا الفهم الخاطئ. إن شاء الله سماحة الشيخ الآن يجاوبكم أخي محمد على هذا اللبس الذي لديك. بارك الله. حياكم الله. شكرا على الاتصال أخي محمد. أهلا وسهلا. حياكم الله. تفضل سماحة الشيخ. يعني أرجو من الأخ الكريم محمد خضري من المغرب أن يلتفت إلى مسألة مهمة، أننا نحن لا نعد من ينتسب إلى أهل البيت عليهم السلام بالنسب فقط دون العمل، لا نعده ممن يستحق الاحترام وممن يصح أن يوسم بهذا الوسم الشريف وهو وسم أهل البيت. لقد جاء عن نبينا وأهل البيت الطاهرين عترته الطاهرة صلوات الله عليهم أحاديث كثيرة مضمونها أن المطيع لله عز وجل منا أهل البيت، والعاصي لله عز وجل ليس منا أهل البيت وإن كان محمديا علويا فاطميا. مضمون هذا المضمون متكثر في الأحاديث عن النبي وعن عترته الطاهرة صلوات الله عليه. فلا يجوز إذا ما رأينا رجلا ينتسب إلى بني هاشم، ينتسب إلى محمد وعلي وفاطمة عليهم السلام مجرد نسب، لكن أفعاله أفعال مخالفة لمنهج محمد وعلي وفاطمة صلوات الله عليهم. لا يجوز أن ننسبه إلى أهل البيت عليهم السلام هكذا جزافا ونحترمه ونقدره فضلا عن أن نقدسه. الملوك والحكام الذين ابتليت بهم أمتنا اليوم ظلمة، كلهم ظالمون، كلهم فساق، كلهم فجار، تئن منهم الشعوب. ينفعهم أنهم ينتسبون إلى أهل البيت عليهم السلام نسبا. لا ينفعني أن يأتيني محمد السادس أو قبله الحسن الثاني. تئن منكم الشعوب وأنتم تظلمون وتجورون وتفسقون وتفجرون، عملكم مخالف لما كان عليه محمد صلى الله عليه وآله وآل محمد الأطهار عليهم السلام، فلا ينفعكم ذلك ولستم أهلا للاحترام. ملك المغرب الحالي هو من هؤلاء. انظروا الشعب المغربي كيف يئن من هذا الملك، هذا الملك الفاسق الفاجر المعروف فسقه، المعروف فجوره، المعروف تلذذه بالشهوات، المعروف عنه اكتنازه لأموال وثروات هذا الشعب المنكوب، في حين أن قطاعات عريضة من هذا الشعب تحت مستوى الفقر.